والصحفيه. غادي نديروا الفاتحه ترحما على الرياضيين وكذلك على الصحفي المقتدر المرحوم محمد بوعبيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي واحد الورقه تعريفيه على هاد الجمعيه باش نعطيكم الجو المحيط والفكره ووجودها على ارض الواقع. ما بغيتش نكون مرتجي، انا كتبت بعض الاسطر هنا اللي غادي نكليهم عليكم باش نبقى نحترم التدرج ديال الافكار وكذلك ديال يعني اولا انا مسرور وكيشرفني باش نكون موجود امام وجوه مألوفه عندي، لان هاد الوجوه كنت عشت معها كممارس وكمسير، وكنشكركم على تلبيه الدعوه. السؤال اللي يمكن يروج في الذهن ديالكم اول سؤال تنظن وهو كيف جاءت فكره تاسيس هذه الجمعيه هذه؟ ولماذا تتكون هذه الجمعيه فقط من محامين؟ الفكره جاءت سنه 2008 حيث حظيت بالمشاركه في المناظره الوطنيه للرياضه تحت اشراف انذاك السيده محسن منوال المتوفي وزيره الشباب والرياضه. هناك احسست ان بلادنا في حركيه وان الرياضه الوطنيه ستعرف قفزه نوعيه في اتجاه الاحتراف، خاصه ان الرساله الملكيه الموجهه للمشاركين في هذه المناظره كانت تحث جميع المسؤولين من اجل بذل مجهوداتهم للنهوض بقطاع الرياضه. فمن خلال الممارسه المهنيه التي تجاوزت 22 سنه واشرافي كمحامي وكمسير في عده نزاعات في مجال الرياضه سواء داخل المغرب او خارجه، واحتكاكي مع محامين ورجال قانون واجانب مختصين في قانون الرياضه، وكذلك الذي عرفه الجمع العام للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، وحضور محامون منتدبين للاتحاد الدولي لكره القدم من اجل تلقي لنا درسا في قانون الرياضه وانظمه الاتحاد الدولي لكره القدم. كل هذا وغيرة على قطاع الرياضة الذي أنتمي إليه جالست رياضيين ذوي التجربة وعلى رأسهم الأستاذ دليل السقلي، وكذلك حقوقيين وباركوا الفكرة التي أصبحت اليوم على أرض الواقع. قد تسألون نقولوا لماذا كرة القدم؟ كرة القدم هي لعبة حاضرة في جميع القارات وأصبح لها تأثير وشعبية كبيرة داخل المجتمع سواء على الصعيد المحلي أو الدولي. إن جمعيتنا ستكون إن شاء الله مختبرا لابتكار أفكار من طرف محامين وخبراء في قانون الرياضة وكرة القدم. على غرار المنافسات الرياضية نريد خلق مدار تلتقي فيه مختلف الثقافات القانونية وروح تبادل الخبرات. وجوابا على السؤال المتعلق بانضمام المحامي فقط لهذه الجمعية، أظن أن استقلالية المحامين وأخلاقية المهنة يجب وضعها في خدمة كرة القدم وقانون الرياضة في إطارها الاجتماعي. نحن نحب القانون
ونحب الرياضة، ونظن أن وزن المحامون المستقلون يمكنه المساهمة في تطوير قطاع الرياضة مع احترام القوانين العامة. الرياضة اليوم هي نشاط وحركية محاصرة بكاملها من طرف القانون بجميع قطاعاته، سواء العام أو القانون الخاص، نظرا لحجمها الاقتصادي والمالي والاجتماعي. إن الحركة الرياضية تعتبر ذات المنفعة العامة، لذلك نجد لها تشريع وقانون خاص، وهو قانون التربية البدنية والرياضة. اليوم أصبحت الرياضة حاضرة في مجتمعنا وجزء من حياتنا اليومية. الرياضة أصبحت اليوم مناط اهتمام رجال القانون. هناك عدة تساؤلات: من هي الجامعة؟ من هو الرياضي؟ من هو النادي؟ من هو وكيل اللاعبين؟ ما هي طبيعة العلاقة التي تربط الرياضي بناديه؟ من الذي يملك حق استغلال المنافسات الرياضية؟ من الذي يملك حق استغلال صورة الرياضيين؟ ما هو التأمين الرياضي؟ إن هذه الأسئلة وأسئلة أخرى كثيرة تشكل القلب النابض لقانون الرياضة. وشعارنا في هذه الندوة هو إعلام الرياضيين والمسيرين بحقوقهم والتزاماتهم. Informer les sportifs et les dirigeants de leurs droits et obligations. لا يمكن في الوقت الراهن للمسيرين والرياضيين أن يجد القانون. لا يعذر أحد على جهل القانون. Personne n'est censé ignorer la loi. إن قانون الرياضة موجود، لكن ليس دائما معروف من طرف الرياضيين ومسير النوادي والعصب والجامعات الرياضية. إن الممارسة الرياضية تجعل الرياضي والمسير والمستشهر وغيرهم يصطدمون بالقانون من خلال ممارساتهم الاعتيادية لمسؤولياتهم وإبرام العقود وحالة تعاطي المنشطات إلى آخره. نتمنى من خلال هذه الجمعية العمل على البحث وفهم مختلف الثقافات، وطعامنا المشترك هو التفكير جميعا في المتطلبات القانونية الكبرى المرتبطة بالممارسة الرياضية. وأختم كلمتي هذه بقوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله أعمالكم ورسوله والمؤمنون. فوق الله العظيم. شكرا. كنمشيو النقاش. نعطي الكلمة للأستاذ دليل السقالة الجمعية الكيميائية ديال المصارعين. الصامبو كنهنيو الاستاذ دليل السقالي ان منذ 15 يوم تقريبا تم انتخابه رئيس اتحاد الجامعات الملكيه المغربيه لفنون الحرب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما غنطولش عليكم بزاف، يعني اللي غنقولوا قالوا الاستاذ سيبو اللي انا فرحان اليوم به، وهو خلق هذه الجمعيه ديال المحامين كره القدم وديال القانون الرياضه، لان كان المغرب كيفتقر لها. ولا كتعقلوا الاخوه اللي قدام بحالي، كان واحد السيد كان دار واحد البادره في الخبره، هو مساعد كان دار خبير مقبول لدى المحاكم في المزاويه ديالي كيدير خبره. صح مع الاسف ما كملش في هذا الميدان، وهذا الميدان كان مهمول وهو مهم. الرياضه بصفه عامه ازدهرت على الصعيد ماشي الصعيد الوطني، حتى الصعيد الدولي. ولات علم، ولات الناس كيقراو كيديروا باكتيسيز والدكاتره في الرياضه والدكاتره في لا جيستيون دو سبور والدكاتره في الاختصاص في انواع من انواع الرياضه، لا في لا جيستيون ولا في التسيير ولا الصنع اللاعب. كاين بزاف كبيره على الصعيد الدولي في ميدان القانون الرياضي. هنا في المغرب ولا كنفتقر لهذا الشيء. يعني فيما كيكون عندنا شي مشكل كما قال الاستاذ كنمشيو نلتجئوا مثلا محامي بلجيكي ولا محامي فرنسي ولا محامي سويسري. وحنا عندنا هنايا محامي في مستوى، وعندنا القضاء ديالنا في مستوى، وعندنا كل شيء بخير وعلى خير. حنا كنمشيو نلتجئوا ناس اخرين يدافعوا عنا. هذه البادره جات من
مسير رئيس جامعه الى اخره. ونشهد هذه الجمعيه اللي كنظن انها غتغطي هذا الفراغ اللي كاين عندنا في المغرب. وانا بكل صراحه مسرور جدا اولا بالدعوه، والاستاذ سيد دار لي في المنصه، ما بغاش في المنصه لان ما عندي علاقه بالقانون الرياضه. في الرياضه هي قانون الرياضه ما عندي ديرها به، ولكن كيشرفني ودار لي في المنصه شرفني معاه. واش نشوف مع الوجوه اللي عزاز عندنا اللي خدموا معنا الرياضه من زمان كيضحك منه 40 سنه ولا 50 كبر ما كبرش مزيان. وكنرحبوا بالاخوان، وكنطلبوا هذه الجمعيه مزيد من العطاء والنشاط، ان شاء الله تكون جمعيات كبرى على الصعيد الافريقي وعلى الصعيد الدولي. شكرا للاستاذ دايس قلي. ما تفوتنيش الفرصه باش نعرف باعضاء الجمعيه. كاين عبد الربيع محمد سيبوب الرئيس، الاستاذ العزوز ياسين الكاتب العام، والاستاذ بطار عبد الحق امين المال. تقولوا علاش كاين هاد الناس بشكل محامين علاش ما كاينش بزاف؟ والحمد لله ان شاء الله مستقبلا باب مفتوح لكل بغى يعمل في هذا الاطار وبغى يجتهد. مرحبا. غير الفكره اللي كتحطها وكتعيد تزيدها لقدام ما كتعرف ما كتلقاش، ما خصكش دير واحد الجماعه واحد الزوقه يعني ما تزيدش لقدام. يعني حنا درنا الفكره وصلنا لقدام والباب مفتوح للجميع. شكرا. غندوزو بطبيعه الحال الاسئله ديال الاخوان الصحفيين. حنا راه الاشاره. بسم الله نجرها البورصه. السؤال ديالي بلاش كنعرفوا على ان هناك جمعيه دوليه اللي هي جمعيه دوليه لمحامي كره القدم اللي كتنشط في اوروبا، وكنعرفوا على ان الاستاذ سيبوك هو عضو نشيط في هذه الجمعيه. السؤال ديالي واش هذه الجمعيه ديالكم هي امتداد لهذه الجمعيه الدوليه، او بمعنى اخر واش هناك شراكه بين الجمعيه ديالكم وهذه الجمعيه الدوليه اللي كتنشط في اوروبا؟ شكرا للسؤال. يعني في اطار البحث واثناء الفكره وقبل تاسيس هذه الجمعيه بطبيعه الحال بحثنا في اطار ما يسمى بالقانون المقارن، ونشوفوا دوك الناس اللي يسبقونا في الميدان اشنو عندهم. من ثم لقينا ولا كاينه الجمعيه الدوليه لمحامي كره القدم، اسوسياسيون انترناسيونال دو زافوكا دو فوتبول، اللي منها اقتبسنا الاسم اللي هو ديال هذه الجمعيه هذه. هذه الجمعيه المقر ديالها في باريس، وتضم خيره رجال القانون المحامون وخبراء في هذا الميدان، والخيارات ديالها كنا اتصلنا بهم وكنا لبينا الشروط اللي كيطلبوها ان المحامي ماشي يكون غير فقط محامي، خصو يكون عنده واحد الخبره في المجال الرياضي او دار بحث او دار مرافعات او كان عنده ملفات في هذا الميدان. يعني لبينا الشرط ديال القانون الاساسي وتم القبول ديالنا وخالطنا معاهم. خالطنا علاش؟ باش نجيبوا من عندهم الفائده ونفيدوا البلد ديالنا بالافكار ديال هذوك الناس اللي سبقونا في هذا الميدان ديال القانون الرياضي. نعرف اتصال معاهم وكيديروا ندوات دوليه يعني، وكاين الموقع الالكتروني ديالهم كذلك مفتوح فقط للمنخرطين واللي فيه واحد المكتبه ديال من القانون الرياضي. حنا هذا المجال غادي يساعدنا باش حنا نديروا الاضافه لارضيه المغرب ان شاء الله، وعلى اتصال معهم بخصوص الاشعار ديالهم بهذه الجمعيه هذه، وغادي نستافدوا منهم مستقبلا في اطار الندوات المرتقبه في اطار البرنامج اللي راح نقدموا الجمعيه ان شاء الله. سؤال؟ أستاذ سيبوك، نعرف تجربتك لا في الميدان الرياضي ولا في المهنة ديالك كمحامي.
اللي بغينا نسولوك عليه وهو انك كان يتم استدعاء الزميل مرسي اليازري للاستفاده من يعني الخبره ديالو خاصه في المجال القانوني. علاش اللي ما حضرش مرسي اليازري؟ لان كان يغني هذا الفضاء. اولا شكرا على السؤال. الاستاذ والدكتور ديالنا مرسي اليازري هو صديق واخ. انا حضرت له ملي كان حضرت الدكتوراه ديالو في الجامعه الحسن الثاني بدرك جديده، وكان كنعتز بالبحث ديالو بالعمل اللي تيقوم به في الجانب الرياضي، وتم الاستدعاء ديالو يعني بواسطه استدعاء رسمي في الموقع الالكتروني ديالو، واتصل بيا وشكرني وقال بانه غادي يحضر. ربما عنده مانع علاش ما حضرش، اما تم الاستدعاء ديال الدكتور اليازري، ونتمنى ان شاء الله يكون معنا في مناسبه اخرى. سي محمد، الجمعيه ديالكم اقتصرت فقط على كره القدم، وتنشوفوا الاعضاء 3 ديال الاعضاء، ربما في المستقبل يكون اعضاء اخرين. واش ما تفكروش في المستقبل انكم تعمموا الفكره ديال الجمعيه على باقي الرياضات؟ شكرا. هي الجمعيه ديالنا مقتبسه من الجمعيه الدوليه ديال كره القدم. حنا ضفنا في المغرب قانون الرياضه. علاش؟ لان باش ما يكونش عندنا المحور ضيق، لان كره القدم رغم انها تطورت وجات في الجانب الاحترافي ولكن ما تبعش الجانب القانوني. يعني بغينا نديروا حتى قانون الرياضه باش يبقى المجال مفتوح في الاجتهاد في الجانب. تعرفوا بان بيسموا قانون الرياضه تسموا قانون التربيه، يضم القانون العام والقانون الخاص وقانون التربيه البدنيه والرياضه 309 اللي هو ازداد ميتا وما زال ميتا مع عدم ظهور النصوص التنظيميه المتعلقه به اللي يدخل حيز التطبيق، حتى كتدخل النصوص التطبيقيه او التنظيميه كامله. واحد الجانب هو الاصدار تاع النصوص التطبيقيه، ولكن هذا ما كيعطيش الاحقيه لهذا القانون باش يدخل حيز التطبيق. يتم تطبيقه بطريقه غير قانونيه، لان النص واضح يدخل هذا القانون حيز التطبيق بصدور النصوص التنظيميه الكامله المتعلقه به. يعني هنا ديال كره القدم وقانون الرياضه باش يكون واحد الاجتهاد موسع ان شاء الله. Le thème de l'association, c'est informer les sportifs et les dirigeants de leurs droits et de leurs obligations. Comment est-ce que vous allez faire? Est-ce que vous allez faire des conférences? Est-ce que vous allez faire du porte-à-porte? Est-ce que vous allez vous déplacer? Est-ce que vous allez créer une revue? Est-ce que vous allez ouvrir un site, etc. Est-ce que pour informer le sportif, il faudrait que d'abord le sportif soit apte à recevoir ce que vous allez lui dire? يعني شكرا على السؤال. حنا النشأة ديالنا يعني بالنسبة للمستقبل إن شاء الله غادي نقدموا ندوات على الصعيد الوطني، وكذلك ندوات اللي يكون كما قلت نستافدوا من الخبرة ديال الخبراء في هذا الميدان الأجانب اللي عندنا انخراط وعندنا علاقة وصداقة معهم، نجيبوهم من المغرب باش نستافدوا من الخبرة ديالهم. عندنا إن شاء الله داخل أجل شهرين إن شاء الله نتمناو يكون موقع الكتروني رسمي ديال الجمعيه يكون موجود، باش هذا الموقع الالكتروني غادي يكونوا فيه القوانين، الانظمه، النماذج ديال العقود، غتكون فيه استشارات، غيكونوا فيه واحد المجموعه ديال الترسانه قانونيه اللي يمكن اي واحد باي سهوله يدخل به ويستافد منه، وغادي يكون وسيله التواصل ما بيننا وما بين هذاك الرياضي والمسير وكل مهتم بالجانب الرياضي القانوني. السلام عليكم. أستاذ، أنا أعتقد أن كان لابد أن يكون للمحامي موقع في المجتمع الرياضي، لأن المجتمع فيه كاينه ترسانه ديال القوانين ولكنها لا تفعل. الآن الاشتغال ديالكم كنعرفوا على أن النزاعات الرياضية كاين قوانين اللي يعني كتنهي
مصطلح ديال النهي على ان هذه الملفات عرضها على المحاكم وتعرض على محكمة التحكيم الرياضي اللي غادا تكون هنا في المغرب تحدثت ولا مازال ما تحدث. ثم كمرجع واش غادي يتعاملوا مع القانون ديال التربيه البدنيه والرياضه 30/7/90 بحكم ان فيه واحد الجانب مشلول ما فعل شيء. ثم كاين مؤسسات، كاين وزاره الوصيه، كاين لجنه اولمبيه وطنيه، كيف ستتعاملوا مع المؤسسات اللي يعني اعلان عن الوجود ديالكم؟ لان الان كنتعاملوا مع جمعيه مغربيه وستتعامل مع جمعيات. الميدان الرياضي وخاصه كره القدم ويغلي فيه مشاكل. الان تحول الميدان ديال كره القدم بحال شي غابه، اللي كيعرف شنو ديال القانون كيدير الناس ديالو. كاين والقانون كيف كتعرفوا انتم احسن منا هو الحد الفاصل بين الناس في السبا. كيف يعني تعملون على تفعيل القوانين اللي يفرض القانون نفسه في واحد المجتمع اللي يعني ما مضبوطاش فيه العلاقات، ما مضبوطاش فيه. وشكرا. شكرا للسؤال. وحنا يعني كننطلقوا من فراغ فيما يخص قانون التربيه البدنيه والرياضه 2009 اللي اصدر في 2010 وكان خصو يدخل حيز التطبيق في 2011، ولكن كما قلت ان البعد اللي هو تيشير بان خاص نصوص تنظيميه كامله ديالو تكون موجوده باش تدخل حيز التطبيق مازال ما وجدات كامله. اذا كما قلت ان القانون هو صدر ميت ومازال ميتا، يعني حنا ما عندناش واحد السلطه من اجل تفعيل هذا القانون، فقط كنبقاو كجمعيه كنعطيو النصح والارشاد وكنبينوا الهفوات للراي العام وكذلك الصحفيين والرياضيين من اجل بلوره او دفع السلطه المعنيه بالامر باش تخرج نصوص تنظيميه من حيث الوجود، لان ما يمكنش ان قانون صدر في 2010 هذا 2014 ومازال ما خرجوا النصوص التنظيميه ديالو. اين هو الخلل؟ اين هو المشكل؟ اشنو واقع؟ خصنا نعرفوا شنو واقع، لان هناك عده تساؤلات ولكن ما كاينش اللي يدفع هذه التساؤلات باش يضغط لكم واحد الضغط، ماشي نقولوا يعني يضغطوا يقولوا ان كلنا غادي نتعاونوا باش ندفعوا السلطه الحكوميه تصدر النصوص التنظيميه ديالها في هذا القانون، لان كاينه العشوائيه في الجانب الرياضي. ما كاينش اجتهادات قانونيه هي قليله جدا في هذا الميدان. اذا تتبقى انا كانت طرحت لي مؤخرا طرحوا لي الاصدقاء المحامون في الجمعيه الدوليه لكره القدم، يعني كان واحد سيمينار تقام في الارجنتين مؤخرا في هذا الشهر هذا، وكان بالنسبه للمغرب كيتسالوا حول الصوره ديال الرياضي، ما هو القانون الذي يحمي صوره الرياضي. يعني فاش انا بحثت ديالي واش عندكم شي اجتهادات قضائيه، بطبيعه الحال اللي بحثت كنلقى بان القانون 30/9 هو اللي تيشير في اطار فصلين على حمايه فصل 56 وما يليه فصل 57 على حمايه صوره الرياضي، ولكن ما عندناش اجتهادات قضائيه في الميدان. الا مشينا للقانون العام تلقاو قانون التزامات والعقود بيتنص في اطار مسؤوليه اقتصاديه في اطار فصل 77 و 78 من هذا القانون. بصفه عامه اي واحد اللي هو خدا الصوره ديال شخص اخر واستعملها بدون الاراده ديالو فتيمكن يطلب التعويض على الضرر اللي حصل ليه. وكاين كذلك في قانون الصحافه ان لا تمس واحد الشخص وواحد الصوره في اطار الحياه الخاصه ديالو تيمكن يتابع قانونيا وجنائيا من طرف هذاك الشخص. اذا بالنسبه للشهادات القضائيه فيما يخص الرياضه ما عندناش نهائيا. فيما يخص القانون العام عندنا بعض الحالات ولكن قليله. اذا حنا يعني بهذه الجمعيه هذه دابا غادي نسلطوا شويه الضوء على هذه النواقص اللي تعيشها قانون الرياضه في البلاد.